سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ما جبتش لكم وصفه طبيعيه، جيت نتكلم على واحد الكريم اللي داير ضجه في اليوتيوب سميتو Cutacnyl للقضاء على حب الشباب. كاين اللي فيه 5% كيف ما هذا اللي عندي، كاين اللي فيه 10%، وكاين اللي فيه 2.5%. هذا الكريم هذا ضروري خصو يخرجوا لكم ال dermatologue او الطبيب ديالكم، لانه خصو ضروري يرافقوا كريم مرطب وكريم للتقشير. شفت واحد الفيديو في اليوتيوب، واحد السيدة كتقول بلي هاد الكريم اللي سميتو Cutacnyl معجزه لبياض الوجه. هاد الكريم هذا البنات ما كيبيضش الوجه نهائيا، هذا بالعكس كيحرقوا الا درتوه. جربوا غير شوية في شي حبه عندكم في الجسم ديالكم، غادي تشوفوها بلا بدات كتكبر ومن بعد بدات كتحمر ومن بعد بدات كتكحال. يعني من الاحسن البنات تجتنبوا هذا الكريم الا في حاله خرجوا لكم ال dermatologue، لانه ضروري غادي يرافقوا بدواء اخر. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، الى فادكم ما تنساوش الاشتراك بالقناة والاعجاب للفيديو. دمتم في حفظ الله.